اقسم لكم بالله العلي العظيم، هاد الناس السبته وتعطيهم الحرية تقول لهم واش تجيو مع المغرب، والله ما يجيو مع المغرب. فين يجي؟ فين يجي؟ فين يجي؟ حنا ملي كنا نعقل، كنا نقرا في الثانويه، كنا نقرا، حنا عندنا اللقطة هذه عندنا في مخنا. حنا الشرق ديما كنا كنقولوا علاش السبته هذه، علاش صبني حتى سبته، علاش ما جاش دات ما حتى وجده. هذه حنا كنا نقولوها حنايا. اقسم لكم برب الكعبه، ناس الشرق تقول له واش تجي سبنيول تقبل تعيش بحال سبته، يقول لك واه قابل، والله حتى يقبل. وهاد السبتاوه هادو تقول له واش ويديروا استفتاء واش تبقى مع سبنيول ولا تجي من المغرب، والله واحد ما يجي مع المغرب. اقسم لكم برب الكعبه، وهضرت معاهم وتلاقيتهم وعرفت معاهم، والله ما يجيو للمغرب كاع. ما يغركمش. دوكا انا باغي نحرر السبته، فين نجيبها؟ انا باغي نحرر السبته مليليه، فين نجيبهم؟ فين؟ ماشي مع سبنيول ماشيين مع راسهم، وعندهم الطبيب وعندهم الميزانية ديالهم كتجيهم من الاسبان وعندهم خيرين، فين نجيبهم؟ ما كرهناش تا وجده يديهم مع السبته، يحسبوها مع السبته مليليه، لعل وعسى ينوبنا شوية من الحرية والديمقراطيه. جا الخيدان حنا مكملها كاع. اقسم لكم برب الكعبة ومن انزل محمد بالحق، ويضرب شي زلزال على 6 ريختر ولا 7 ريختر، الى نص المغرب غادي يطيح، نص المغرب مرشرش، نص المغرب مخوخ. يا ربي راه شاف من حالنا ودعوة الوالدين، شحال تشوف باللي فيهم شد البركة غادي يموتوا، وتشوف ربي الزلزال، البراكين، الزلزال، البراكين، الزلزال، الفيضان، غادي كاع ينكسنا. ومازال غادي واحد العاصفة كبيره، مازال واحد الكارثة راه جاية في البحر، تسناو واحد الطيارة قريبات لكم.